بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أهلا وسهلا بكم أعزائي الطلاب. اليوم نتحدث على الأسئلة المقالية للموجات الصوتية. الشكل المقابل يوضح أمواجا صادرة من مصدر صوتي. أوجد النسبة بين شدة الصوت عند النقطتين A و B. في الرسم نجد أن البعد ال A R وبعد ال B 2R، وبالتالي أنا عندي النسبة بين I لل A على I لل B هتساوي R لل B كل تربيع على R لل A الكل تربيع. يبقى I لل A على I لل B هذه تساوي 2 R الكل تربيع على R تربيع. إذا عندك I لل A على I لل B هذه تساوي 4 R تربيع على R تربيع. R تربيع تروح مع R تربيع. إذا النسبة عندك I لل A على I لل B هذه تساوي 4. آلتان متماثلتان وضعتا عند المسافة نفسها من عامل. شدة الصوت لكل آلة عند موضع العامل هي 2 ضرب 10 أس سالب 7 واط لكل متر تربيع. أوجد مستوى الصوت المسموع لدى العامل في الحالتين. الحالة الأولى عند تشغيل آلة واحدة، الحالة الثانية عند تشغيل كل من الآلتين. لو هذا هو العامل وهذه هي الآلة الأولى وهذه هي الآلة الثانية على نفس المسافة من العامل، شدة كل واحدة 2 ضرب 10 أس سالب 7، وهذه 2 ضرب 10 أس سالب 7. وبالتالي أنا عندي هنا لو أنا عايز أجيب مستوى شدة الصوت عند تشغيل آلة واحدة فقط، يبقى أنا عندي البي تساوي 10 لوج طبعا I اللي هي 2 ضرب 10 أس سالب 7 تقسيم 10 أس سالب 12. وبالتالي هتساوي البي عندي طبعا لما اضرب دي في بعضيها هتساوي 53 طبعا ديسيبل. طيب باء اللي هو هيشغل الآلتين. تشغيل الآلتين يبقى انا عندي الاي مجموع الاتنين، 2 و2 يبقوا 4 ضرب 10 أس سالب 7. وبالتالي يبقى انا هجيب البي بتساوي 10 لوج اي اللي هي 4 الاي الكلية في 10 أس سالب 7 على 1 في 10 أس سالب 12. نجد ان البي عندنا هتساوي 56 ديسيبل. مصدر صوتي متوسط، طاقة الموجات الصوتية المنبعثة منه طبعا 278 جول خلال زمن قدره 0.5 ثانية. إذا كانت مساحة انتشار الموجات الصوتية 4.2 ضرب 10 أس 5 متر تربيع. ألف، احسب قدرة الصوت الصادر عن المصدر. عشان نحسب القدرة فالقدرة بتساوي E تقسيم T، وبالتالي يبقى عندي البي اللي هي القدرة بتساوي الإي اللي هي 278 جول تقسيم 0.5، وبالتالي يبقى البي بتساوي 556 طبعا واط. هذا ألف. طيب باء عندك إذا زادت مساحة انتشار الموجات الصوتية ماذا يحدث لشدة الصوت؟ طبعا تقل. ليش تقل؟ طبعا لأن عندنا هنا طبعا الشدة تتناسب عكسيا مع المساحة. شخص يطبع على آلة كاتبة وتصدر صوتا مستوى شدته 60 ديسيبل، هذا طبعا البي. كم سيكون مستوى شدة الصوت؟ عايز يحسب البي الثانية بوحدة الديسيبل عندما يكون عدد الطابعين 10. إذا الأول أجيب للوحدة شدة الصوت للواحدة أو للطابع الواحد، هذه بتساوي طبعا I نوت ضرب 10 أس بي على 10. I نوت اللي هي 10 أس سالب 12 ضرب 10 أس بي اللي هي 60 على 10 اللي هتساوي 6، ومنها شدة الواحد فقط الطابع الواحد هتساوي 10 أس سالب 6 طبعا واط لكل متر تربيع. طيب أنا عندي 10 هضيف 10، يبقى أنا بالتالي الآي لل10 هتساوي العدد 10 ضرب 10 أس سالب 6.
وبالتالي تساوي 10 أس سالب 5. وبالتالي أنا لو عايز أحسب بي لل10 هذه تساوي 10 لوج اي اللي هي عندك هنا 10 أس سالب 5 على 10 أس سالب 12. نجد ان البي هتساوي 70 ديسيبل. يمثل الشكل المجاور ثلاثة مناطق A B C، طبعا A فوق B في المنتصف C أسفل، محصورة بين منحنيين اللي هي الإكس والواي، إكس تحت هذا الإكس والواي اللي هو فوق هذا، تمام، اللذان يمثلان مبدأين أساسيين للسمع والأذن البشرية. ادرس الشكلين جيدا ثم أجب، أو ادرس الشكل جيدا ثم أجب عن التالي. ألف، حدد المبدأين X و Y. طبعا مبدأين X و Y، نتكلم على المبدأ X. المبدأ X هو عتبة السمع، عتبة السمع. المبدأ Y هو الحد الأعلى للسمع اللي بيسموه حد الألم. هذا اللي هما المبدئين. طيب عندي السؤال باء. سؤال باء بيقول لي هنا حدد من الشكل رمز المناطق التي تمثل مدى كل من الأصوات المسموعة. احنا بنسمع في المنطقة B فقط. طيب عندك هذا رقم ايه؟ رقم 1 اللي هو الأصوات المسموعة. طيب الأصوات الغير مسموعة طبعا هيكون عندك اللي هي المنطقة A والمنطقة C. لماذا لا يمكن الوقوف بالقرب من طائرة نفاثة عند إقلاعها؟ شدة صوت محركها 10 أس 3 واط لكل متر تربيع. ولعل رياضيا، علما بأن حد الألم للأذن بيساوي 120 ديسيبل. يبقى هنا ليه؟ قال لأن، طبعا الإجابة عندي نقول كده، لأن مستوى شدة الصوت لهذه الشدة اللي هي 3 أو اللي هي 10 أس 3 تكون أكبر من مستوى شدة الصوت لحد الألم. طيب كيف نثبت ذلك رياضيا؟ هنجيب احنا البي بتساوي 10 لوج اي تقسيم اي نوت. يبقى البي بتساوي 10 لوج اي اللي هي 10 أس 3 على 10 أس سالب 12. نجد ان البي بتساوي 150 ديسيبل. اذا ال 150 اكبر من 120 اللي بتتحملها الاذن اللي هو حد الايه؟ حد الالم. اذا انا في هذه الحالة لا استطيع الوقوف واتأذى عندما اقف بجوار هذه الطائرة. يلتقط ميكروفون امواج صوتية من مصدرين عند نفس الموضع. قدرة الاول يبقى B1 بتساوي 5 واط، وقدرة الثاني اللي هي B2 بتساوي 8 واط. فإذا كانت شدة الصوت الملتقط من المصدر الأول يعني I1 تساوي 1/14 أس سالب 3 واط لكل متر تربيع. أول مطلوب واللي احسب مستوى شدة الصوت للمصدر الأول. طبعا البي بتساوي 10 لوج I اللي هي كام للمستوى الأول اللي هي 1/14 أس سالب 3 على اي نوت اللي هي 10 أس سالب 12. هذا نجد ان البي بتساوي 90 ديسيبل. هذا المطلوب الأول. المطلوب رقم باء. المساحة التي يلتقط فيها الميكروفون الصوت طبعا برضو للأول. انت عندك الاي كانت بتساوي B تقسيم A، وبالتالي يبقى أنا عندي من هذا الكلام يبقى ال A بتساوي B تقسيم I، وبالتالي يبقى أنا عندي المساحة المطلوبة هتساوي ال B للقدرة الأولى اللي هي 5، وعندك الشدة الأولى اللي هي 1/14 أس سالب 3. هذه تساوي، يبقى أنا عندي المساحة تساوي 5000 متر تربيع. جيم بيقول مقدار شدة الصوت الملتقط من المصدر الثاني. أنا عندي B1 و B2 وعندي شدة I1، ممكن أجيب I2 بالتعويض في العلاقة I1 على I2 تساوي B1 على B2 لأن العلاقة بينهم علاقة طردية.
I1 اللي هي عبارة عن 1 ضرب 10 أس سالب 3 على I2 المطلوبة تساوي 5 على 8. إذا من هذا الكلام نجد إن عندي هنا I2 لما أضرب طرفين في وسطين هتساوي 1 ضرب 10 أس سالب 3 ضرب 8 تقسيم 5. منها نجد إن ال I2 تساوي 1.6 ضرب 10 أس سالب 3 طبعا واط لكل متر تربيع. فسر ثبات سرعة الموجات في أقواس الموجات الصوتية المتتالية الصادرة بالمصدر صوتي داخل غرفتك. ليه السرعة ثابتة سرعة الموجة؟ طبعا لأنها تنتشر في وسط واحد متجانس. فسر قد يصبح الصوت مؤلما لأذنك عندما تقترب كثيرا من مكبر صوت قدرته كبيرة. ليه لما بتقترب بيكون الصوت مؤلم؟ هذا طبعا يرجع لأن شدة الصوت بتزداد كلما اقتربنا من المصدر حتى يصل إلى حد الألم. يبقى الإجابة عندي لأن شدة الصوت تزداد كلما اقتربنا من المصدر حتى يصل إلى حد الألم فلا نستطيع طبعا تحمله. افترض أنك تقف على مسافة من مصدر صوتي نقطي يصدر صوت في جميع الاتجاهات، يعني هذا هو المصدر، وأنت تقف هنا، وهذا المصدر يصدر في طبعا الطاقة في بنفس الصوت بنفس الطاقة في جميع الاتجاهات. يقول لي طبعا يبقى هذا أنا لو اعتبرت هذا هو R1، اعتبر هذه المسافة هي R1، وبالتالي بيقول لي هنا إذا رقدت باتجاه المصدر مسافة 50، يعني أنت مشيت هنا 50 متر، ولاحظت أن شدة الصوت تضاعفت. احسب مقدار بعدك عن المصدر، يعني أنا عايز أحسب هذا اللي هو R2 اللي هو بعدي من المصدر في الحالة الثانية. طبعا إذا تضاعفت شدة الصوت يعني يكون عندي I1 بتساوي I، وI2 بتساوي 2I، وR1 هذا بيساوي R، وR2 هذه بتساوي عندي R2 تساوي اللي هي R ناقص 50. تمام، يعني R2 هذه هتساوي هذا كله كامل ناقص هذا، يبقى تساوي R1 ناقص 50. طيب هنا هنعمل عندي العلاقة اللي هي علاقة عكسية I1 على I2، هذه تساوي R2 تربيع على R1 تربيع. يبقى أنا عندي دلوقتي I1 بI، I2 ب2I، هذه تساوي R2 تربيع، R2 تربيع اللي هي عبارة عن R ناقص 50 الكل تربيع على R1 اللي هي R تربيع. هنا طبعا عندنا الI بتروح مع الI، وبالتالي هيبقى عندي 1 على 2 هتساوي اللي هي R ناقص 50 هذا الكل تربيع على R تربيع، وبالتالي يكون عندي هنا أفضل لي أن أنا آخد جذر المعادلة. فأنا لو خدت جذر المعادلة يكون عندي جذر النص يساوي 0.707، هذا بيساوي عندي هنا نقوله R ناقص 50، هناخد جذرها يبقى نشيل التربيع على R، بعد كده نضرب طرفين في وسطين يبقى أنا عندي هنا 0.707 R، هذه تساوي R ناقص 50، وبالتالي هنجيب الR مع الR. إذا عندي R ناقص 0.707 R هذه تساوي 50، وبالتالي يكون عندي الطرف طبعا اليسار هذا هيساوي 0.293 R هتساوي 50. إذا عندي الR هتساوي 171 متر.
إذا كانت شدة الصوت الصادرة عن شاحنة تبعد 800 متر، هذا هو الآر من السامع، هذه الشدة اللي هي الآي. احسب قدرة الإشارة الصوتية الصادرة عن الشاحنة. عايز القدرة اللي هي البي، فالبي بتساوي آي ضرب الA، يبقى البي بتساوي آي، طبعا الA اللي هي 4 باي آر تربيع. إذن البي بتساوي آي اللي هي 2 ضرب 10 أس سالب 6 ضرب 4 باي ضرب اللي هي 800 هذا تربيع. إذن البي تساوي 16 واط. مكنسة كهربائية مستوى شدة الصوت الصادر عنها 70 ديسيبل، هذه مكنسة واحدة. إذت أن مستوى شدة الصوت تصبح 90 في حالة وجود 100 مكنسة. فهنجيب الأول اللي هي شدة الصوت للمكنسة الواحدة. طبعا هنعوض في القانون، I بتساوي I نوت اللي هي 10 أس سالب 12 ضرب 10 أس بي على 10. يبقى I للمكنسة الواحدة هذه تساوي 10 أس سالب 12 ضرب 10 أس بي اللي هي 70 تقسيم 10، يعني هتساوي 10 أس سالب 5. طبعا هذه واط لكل متر تربيع. هذه للمكنسة الواحدة. طب أنا عايز أجيب بقى آي لل100 مكنسة، للكل لل100 مكنسة. هتساوي هتساوي العدد اللي هو 100 ضرب 10 أس سالب 5، يعني تساوي 10 أس سالب 3. طيب بعد كده أنا عايز اللي هي مستوى شدة الصوت. أثبت إن مستوى شدة الصوت لل100، يبقى هاخد شدة ال100، يبقى تساوي 10 لوج آي تقسيم آي نوت، يبقى تساوي 10 لوج آي اللي احنا جبناها اللي هي 10 أس سالب 3 تقسيم 10 أس سالب 12، ونقفل القوس. نجد إن البي بتساوي 90 دي سي بل.